أسعد الله أوقاتكم كل خير، ما شاء الله تبارك الله. أمطار متوسطة الآن على خميس مشيط، تاريخ اليوم 27/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. اللهم لك الحمد لك الشكر. أسعد الله أوقاتكم كل خير، ما شاء الله تبارك الله. أمطار متوسطة الآن على خميس مشيط، تاريخ اليوم 27/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. اللهم لك الحمد لك الشكر. أسعد الله أوقاتكم كل خير، ما شاء الله تبارك الله. أمطار متوسطة الآن على خميس مشيط، تاريخ اليوم 27/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. اللهم لك الحمد لك الشكر. أسعد الله أوقاتكم كل خير، ما شاء الله تبارك الله. أمطار متوسطة الآن على خميس مشيط،